مرحبا بكم اخواني اخواتي مجددا في تتمة تمرين دونك ترونسفير تيرميك. غادي نكملوا ان شاء الله التمرين ديالنا في هاد الفيديو هذا وان شاء الله نتمنى ان كاع الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا معنا دونك من الفيديو اللي سبق، وكذلك من كاع الفيديوهات اللي كنشرهم في القناة ديالنا. دونك كما شفتوا اخواني اخواتي كنا سابقا وصلنا في لا كيسيون او. غادي نكملوا ان شاء الله لا سويت. Donc la question numéro 1 qui donner l'expression de flux dissipé par les lettres semi-infini. Donc le flux dissipé par les lettres semi-infini, donc on voit le flux conductif, l'expression dialogue donc moi nonda s d 2 t sur d 2 x en x égale à 0. Donc علما اننا خرجنا l'expression ديال l'évolution de la température في السؤال اللي سبق، غادي ندير دونك لا ديريفي ديال لا تمبيراتور ولا لا ديريفي ديال لا غولاسيون اللي خرجتها هنايا ونعوض ب اكس ايكالا 0. متفقين مزيان؟ دونك ملي غادي نعوض اون اكس ايكالا 0 دونك غادي نسامبليفي بلي كوسينوس اللي غادي يخرجوا لي ابخي لا ديريفي، وغادي تخرج لي لا غولاسيون اون فان بهاد الطريقه هادي. دونك لو فلو ايكالا لوندا اس كا تيتا انفيني، و تيتا انفيني قلنا هي تي زيرو موان تي انفيني. دونك متنساوش اخواني اخواتي الكا هي لا غاسين، لان قلنا كا كاري اون بوزي دونك كا كاري ايكال اش بي سور نوندا اس، يعني كا غتكون لا غاسين ديال اش بي نوندا اس. مزيان. السؤال الموالي comparer ce flux à celui qui serait évacué en l'absence d'ailettes d'une part et à celui qu'on l'on obtiendrait avec une ailette de conductivité infinie, soit isotherme, d'autre part. Évaluer alors l'efficacité et le rendement de l'ailette. Donc بالنسبة le cas الأولى إلا كان عندنا donc une absence donc d'ailette، le flux كي غادي يكون عندي، غادي نرجع للشكل الاخواني اخواتي باش تفهموا معايا. دونك هنايا كنلاحظوا بان ما عندي الداخل عندي لو فلو كوندكتيف، يعني عندي لا كوندكسيون. الا ما كانتش عندي ليلات، دونك الا قلعنا ليلات غادي يبقى لي غير لو فلو كونفيكتيف، يعني غادي يكون عندي ايشونج ما بين هاد لا سيرفاس هذا والفلويد اللي عندي هنا، يعني غادي يكون عندي ايشونج باغ كونفيكسيون. داكوغ. دونك لو فلو اون ابسونس دي ليتر غادي تكتب لنا بهاد الطريقه هادي. دونك ايشونج باغ كونفيكسيون غادي يكون عندي H فوا S T0 موان T انفيني. غادي يكون عندي غير لا كونفيكسيون، لأن قلنا ليلات مكاينش لا كوندكسيون. مزيان. Donc on définit l'efficacité de l'ilette par le rapport entre le flux dissipé avec l'ilette et celui dissipé sans l'ilette. Donc le flux dissipé avec l'ilette هو هذا اللي حسبناه في لا كيسيون اللي سبقت، و le flux dissipé sans l'ilette هو هذا، يعني le flux par convection. Donc l'efficacité ديال l'ilette هي le rapport ما بين هاد les deux flux. Donc l'efficacité غتكتب لنا بهاد الطريقة هادي. Le flux avec ailette sur le flux sans ailette. Donc غادي نعوض، غتعطيني لوندا اس ك تي 0 موان تي انفيني على اش اس تي 0 موان تي انفيني. دونك غنسامبليفي بلي سورفاس، غادي نسامبليفي ب تي 0 موان تي انفيني، غتبقى لي غير لوندا ك سور اش. مزيان. Si l'ailette était de conductivité infinie, il serait donc à température uniforme. متفقين؟ دونك هاد لا كونديسيون كنا شرحناها، شرحنا دونك لا température uniforme في لا كيسيون الاولى. دونك ا سو مومون لا لو فلو ايفاكوي غادي تكتب لنا بهاد الطريقه هادي. دونك في هاد الحاله هادي ولات عندي ليلات. دونك مين غتكون عندي ليلات غادي يكون عندي لا سيرفاس هو لو بيريمتر فوا لا لونغور ديال ليلات. متفقين؟ دونك هنايا غادي يكون عندي شونجمون ديال ليكسبرسيون ديال لا سيرفاس. دونك هنايا لا سيرفاس غادي يكون لو بيريمتر فوا لا لونغور، وبالتالي لو فلو ايفاكوي غادي يساوي لنا اش فوا اس تي 0 موان تي انفيني، ولا سيرفاس قلنا هي بي فوا ال، يعني ان لو فلو ايفاكوي غادي يساوي لنا اش بي ال تي 0 موان تي انفيني. في هذه الحاله هذه غادي نهضروا على لو روندومون. دونك لو روندومون هو
le rapport entre donc le flux اللي حسبناه في الأول متفقين على le flux évacué donc في le cas ديال la conductivité infinie متفقين دونك غادي نعوض إخواني أخواتي وغادي نتلقى لو روندومون إيكال دونك غادي نسامبليفي كذلك بتا زيرو موان تي انفيني وغادي نتلقى لو روندومون إيكال لوندا كا اس سور اش بي فوا ال دونك هذا هو الفرق ما بين دونك ليفيكاسيتي و لو روندومون مزيان دونك عندنا واحد الملاحظة هنايا on note ici que nous avons utilisé la configuration de l'ailette semi-infinie et que nous avons considéré une longueur finie L dans la relation précédente. Ceci suggère donc que cette expression de rendement est vraie pour L grand. Dans le cas contraire, il serait nécessaire de rentrer une expression correcte de flux évacué pour L fini. Donc هنا إخواني أخواتي بالنسبة لا غولاسيون اللي شفناها هنايا غادي تكون صحيحة غير بالنسبة لهاد لو كا اللي عندنا لحقاش كاين دوطخ كا كاين دونك لي كا ديال لي زيلات دونك انفيني كاين لي كا ديال لي زيلات اللي عندهم في لي زيكستريميتي دونك عندنا لو كا ديال لي زوتيرم عندنا وعندنا دوطخ كا كذلك دونك في هاد بالنسبه لو روندومون وليفيكاسيتي يعني راه صحاح بالنسبه لو كا ديال ليكزارسيس ديالنا دونك يعني شاك فوا غادي تكون عندي واحد الحاله اخرى دونك خصني نحسب لو فلو ديالي عاد ديك الساعه دونك نطبق لا غولاسيون اللي عندنا هنا متفقين مزيان لا ديرنيير كيسيون ديال هاد التمرين هذا quelle est la représentation électrique équivalente de l'ilette semi-infinie donc la représentation électrique ديال l'ilette semi-infinie غادي تكون sous forme d'un résistance électrique واللي غادي تكون لا غولاسيون ديالو بهاد الطريقه هادي دونك 1 sur nonda s fois k دونك كتغومبلاسي واحد لا ريزيستونس الكتريك فوالا دونك حتى هنا اخواني اخواتي نكون كملنا التمرين ديالنا ديال الترانسفير تيرميك نتمنى ان كاع الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا معنا ما تنساوش دائما انكم تراسلونا دونك بالتعليق ديالكم من خلال دونك صفحتنا على الفيسبوك ولا البريد الالكتروني الى عجبكم اخواني اخواتي دونك المحتوى ديال الفيديو او القناه وشتو تنكونوا كتستافدوا معنا ما تنساوش انكم تشجعونا دائما بلي لايك باش ان شاء الله نواصلوا دائما في هذا المشوار هذا نتمنى التوفيق ان شاء الله لكاع الاخوان والاخوات ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته